السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ شاركوا معكم ان شاء الله الصالون هذا ديال زواقه المامونيه. كيف تشوفوا هنا درنا الناس départ ات ديال متر و80، درنا من الزواقه الصغيرة matelassé. هاد الزواقه matelassé ما شاء الله، شوف كي دايرة، كلها matelassé وبالصم وال paillettes. هنا درنا départ ديال 90 سنتيم من ال simple، خدمناه ب joint creux، درنا في ال rouge brique، حنا داخل عندنا في الزواق وداخل عندنا في التلميطه، ودرنا هنا في les cales d'eau. خدادي درنا face في هاد الورده هادي، تشوف ما شاء الله معرقه كي دايرة، غزاله ما شاء الله. واللور درناه simple. هنا درنا جوج خديات ديال 90. بالنسبة للفرماجه خدمناها من الزواقه الصغيرة matelassé حتى هي، درنا فيها هنا الخديه ديال 40 على حساب الزواقه. هنا عندنا خدمناها من quartier. les coussins خدمنا فيرزاتشي في ال rouge brique، شوف ما شاء الله. هاد السدار هذا ال simple درنا فيه جوج ديال الخديات ال simple، ودرنا فيه ثلاثة ديال cales d'eau باش نعمروه، حيت ال simple باش ما يبانش لنا خاوي. بالنسبة درنا حتى هو فيه face ورده، face اللور simple بحال هكذا ان شاء الله، بصحتكم عليه. بالنسبة لل rideau نفس الزواقه اللي عندنا، دخلنا في التوب دخلناها في ال rideau وخدمناها بالفراشه هنا بالفرانجه، les embrasses ديال الحرير. الزواقه الصغيرة شي ديال ال rideau ما شاء الله كي دايرة، العدسة خاميه كلها مطروزه بالصم. السداري تا هو بحالو بحال الاخر، تا هو خدمناه ب joint creux rouge brique، والعماره عمرنا بال flocol في بابول، شي حاجة première qualité. بصحتكم عليه، مرحبا بكم عند الماساتي سي بدر عمر. مرحبا. Feel the breeze.